شايفين هالبطاقتين؟ معروفين، الكل بيدفع فوائد على سحب الكاش الا انا ما بدفع. بدكم تعرفوا كيف؟ يا حرام رايح عليكم كتير، ذكرتوني. ما هدول بطاقتين معروفين بألمانيا وأكثر شيء مطلوبين، Mastercard Gold، واحدة من Advanzia والثاني من TF Bank، لأنهم مجانيات ما بتدفع شيء بالشهر، وفيها رصيد بتوصل لل10,000 يورو، وبتشتري من أي market وخلال 7 أسابيع بتدفع الفاتورة تبعها وما بتدفع فايدة أبدا. فإذا أنت كنت عم تدفع زيادة على الفاتورة فهي مو فوائد، أنت ضاغط وحاطط صح لما طلبت البطاقة على شيء اسمه Zahlungsschutz، حماية المدفوعات، يعني هيك شيء، وبياخذوا عليها تقريبا 79 سنت بالمية على ما أذكر. أما على سحب الكاش وحتى ضمن 7 أسابيع فأنت رح تدفع فوائد على كل يوم من المبلغ المسحوب، واللي بيقول لك غير هيك بيكون كذاب بنص عينه. بس أنا ما بدفع. الطريقة حطيت لك إياها برابط بالتعليقات، لأنه بدك تقرأ على مهلك وتشوف الجدول ورح تنبهر بالطريقة، لأنه الألمان بيساووا هيك ونحن ما بنساوي هيك لأنه ما بنعرف.